كيف يمكن أن يؤثر هذا السيناريو الجديد لرفع أسعار الفائدة مع استمرار ارتفاع التضخم على البنوك وعلى إدارة الأصول وغيرها. ينضم إلي مباشرة من زيورخ عبد المحسن العمران، المؤسس والمدير التنفيذي لدي فاميلي أوفيس. عبد المحسن، أهلا بك. بداية نحن نتحدث أنه الاقتصاد عالميا يدخل في مرحلة جديدة تتسم بارتفاع أسعار الفائدة، سيولة رخيصة ليست متوفرة الآن، وأيضا ارتفاع التضخم. بالتالي كيف يمكن أن يؤثر ذلك على إدارة الأصول وأيضا على الثراء؟ أخت فاطمة، مساء الخير لك وللمشاهدين. شكرا لكم. طبعا اليوم ندخل مرحلة جديدة. المرحلة الجديدة هي مرحلة زيادة التضخم وزيادة أسعار الفائدة بعد فترة طويلة من انخفاض في التضخم وانخفاض في الفوائد التي بدأت من عام 2008 وكذلك من فترة جائحة كورونا. المرحلة القادمة هي مرحلة إعادة تسعير، هي إعادة تسعير لكل شيء. في أمريكا السندات ال10 سنوات هي الأساس لتسعير أي أصل، فهذه المرحلة هي إعادة تسعير. بدأنا نشاهد هذا الشيء وحذرنا منه في ديسمبر الماضي جهتكم الكريمة بأنه سيكون هناك تذبذب، وطلبنا بربط الأحزمة وعدم أخذ الديون. كل هذا نظرا لتوقعاتنا بأن سيكون هناك إعادة تسعير لجميع الأصول، وقد ندخل في مرحلة ركود مع تضخم ما يسمى بالستاغفليشن، وهذه مرحلة جدا خطيرة لو حدث. البنك الفيدرالي لا يزال خلف المنحنى. صحيح. أمس كان المرحلة الأولى من الاعتراف بالخطأ وتم تعديل إلى 75 نقطة. طيب، الكثير من كبار التنفيذيين بالولايات المتحدة ليسوا متفائلين. عبد المحسن، سمعنا من جيمي دايمون، سمعنا من محمد العريان، الكل يتحدث بنبرة متشائمة. بعض الشيء يحذر من المرحلة القادمة ويزيد من نسبة حدوث ركود. أين تقف في هذه التصريحات؟ طبعا الفوائد لما ترتفع، لو شفنا ال10 سنوات ارتفعت من 0.6% إلى 3.4%. هذه تكلفة سواء على الشركة المقترضة أو من ناحية تكلفة على المستثمر الذي استثمر في السندات واقترض للاستثمار في هذه السندات. كذلك هذه تكلفة على المستثمر الذي اقترض واشترى أسهم مؤمنا بأن التوزيعات ستكون أعلى من الفوائد. صحيح هذا حصل في السابق، لكن المرحلة القادمة هي مرحلة عكسية لما حصل في السابق، فهنا سيكون تعديل للأسعار. من ناحية الاقتصاد شاهدنا الأرقام قبل أمس. قطاع التجزئة في أمريكا تباطؤ ب0.3%، وهذه أول البوادر بأننا داخلين في مرحلة ركود اقتصادي. الركود الاقتصادي يعرف بربعين متتاليين من التباطؤ في النمو. بريطانيا بدأت في هذا المجال، في هذا الاتجاه. مدام نتحدث عن شركات مدرجة، وذكرت قطاع حيوي مهم سواء في الولايات المتحدة أو بريطانيا أو أوروبا، وهو قطاع التجزئة أو أي شركة تعتمد على الاستهلاك بشكل رئيسي. نحن أيضا نتطلع لسماع نتائج الشركات للربع الثاني، كيف تأثروا من التضخم، كيف لربما مرروا ارتفاع أسعار المنتجات للمستهلك النهائي. القوة الشرائية بتتراجع بشكل كبير. قبل قليل كنا قرأنا تقارير أن المواطن البريطاني البسيط بدأ يلغي اشتراكاته في حسابات مثل سبوتيفاي وغيرها، وذلك لتقليص المصروف عليه. وبالتالي ماذا يمكن أن نتطلع لنتائج الشركات القادمة؟ طبعا التضخم بصفة عامة في الأوضاع العادية شيء جيد لأرباح الشركات، لأن التضخم يزيد من الأسعار. عندما تزيد من الأسعار تزيد المبيعات، وفي النهاية يكون الأرباح أعلى. هذا في المرحلة الطبيعية. لكن عندما يصطحب ذلك مع تباطؤ في الاقتصاد فالمستهلك لن يستطيع أن يشتري، لأن الأسعار عالية، ليس لديه السيولة الكافية، القوة الشرائية، فتنتهي الشركات بمبيعات أقل ومن ثم أرباح أو خسائر في بعض الحالات. فنتوقع في الفترة القادمة أن نرى تصحيح في ما يسمى بالإي. لما نحدد سعر السهم مكرر الربح عبارة عن شيئين، هو عبارة عن السعر والربح. نتوقع أن تكون الأرباح تتباطأ في الربع الثاني، ومن ثم يستمر التصحيح في الأسواق العالمية.
سؤال المليون عبد المحسن، نصيحة للمستثمرين في ظل هذه الظروف. تأكد أن لا يكون عليك اقتراض. الاقتراض سيزيدك خسائر، ستدفع فوائد أكثر للبنوك أو المقرضين لك، وكذلك سيكون خسارتك مضاعفة لأن خسارتك برأس المال وخسارتك على رأس المال على المبلغ المقترض. سنرى تصحيح كبير في قطاع العقارات الريتس، لأن كثير من هذه الصناديق مقترضة في شرائها للمباني، وكثير من المستثمرين اشتروا الريتس نظرا للتوزيعات. هذه التوزيعات قد تختفي، وخصوصا إذا كان المستثمر مقترض هذا المبلغ سيكون في وضع صعب جدا، فننصح بعدم الاقتراض في هذه المرحلة. إذن سددوا قروضكم يا شباب. عبد المحسن العمران، المؤسس والمدير التنفيذي لذا فاميلي أوفيس، شكرا جزيلا لك.